meine Lieben, wie geht's euch? أهلا وسهلا بكم وحلقة جديدة من كتاب Netzwerk neu P1 Lektion 9 بعنوان Kunststücke. Kunststücke ممكن تترجم بقطع فنية، حيل فنية. أوكي، Kunststücke. أوكي، وزي ما تعودنا تعالوا مع بعض نتعرف ماذا يحتوي Lektion 9 oder worum geht es in Lektion 9. Worum geht es in Lektion 9? Okay. أو was enthält Lektion 9؟ هنترجم المعلومات الرئيسية أو العناوين الرئيسية لليكسيون 9 اللي هو Informationen aus Zeitungstexten weitergeben. تبادل المعلومات weitergeben. أوكي. تبادل المعلومات من النصوص الصحفية أو من نصوص الجرائد Zeitungstexten. Nachfragen استفسار أو السؤال عنها. etwas verneinen نفي نفي الشيء أو إزاي ننفي. أوكي. über Bilder sprechen الحديث عن الصور. أوكي. البيلدبشرايبung ده موجود في امتحانات P1 USD. أوكي، اللي هو وصف الصورة Bilderbeschreibung. أوكي. über Bilder sprechen حديث عن الصور. sagen wie einem etwas gefällt يعني إزاي تعبر عن إعجابك بشيء. أوكي، wie einem إزاي الحاجة بتعجبك. wie einem etwas gefällt. ein Kursprogramm verstehen فهم برنامج كورس ما. أيا كان الكورس البرنامج بتاعه إيه. أوكي. wie zum Beispiel einen Deutschkurs. Okay. was machen wir oder was behandeln wir. Okay. in diesem Kurs Personen oder Dinge genauer beschreiben. وصف الأشخاص أو الأشياء genauer exakt beschreiben. أوكي. بشكل يعني spezifisch محدد شوية. Kunststücke القطع أو الحيل الفنية هنا wie zum Beispiel Nummer A Bahnhofshalle صالة أحد المحطات mit Bildern von Max Weiler. Max Weiler, okay, ein Maler oder ein Künstler. okay. فنان رسام. اوكي. في هنا قطعة صغيرة كده بتوصف الصورة اللي قدامنا. Bahnhöfe gefallen mir eigentlich nicht. يعني المحطات بالفعل ما بتعجبنيش. aber der von Ennsbrock ist einfach schön. المحطة بتاعت محطة القطار الخاصة بمدينة إنسبروك ist einfach schön. egal, sehen, ob ich wegfahre oder ankomme. سواء أنا مسافر منها wegfahren دايما مقطع weg يديك معنى الابتعاد. wegfahren يعني يسافر بعيدا خلاص أنا بغادر المكان. oder ankomme أو سواء أنا جاي للمحطة. أوكي. wenn ich über die Treppe gehe لو أنا طالع السلم über die Treppe gehe السلم اللي قدامنا ده كده. تمام. sehe ich immer dieses Bild mit dem Titel Ennsbrocks Gegenwart يعني حاضر مدينة Ennsbrocks Gegenwart. Das stimmt nicht mehr ganz. Okay. das stimmt nicht mehr ganz. اوكي. يعني بس هو مش شاملة أو مش متوافقة تماما بشكل كامل يعني. denn Max Weiler hat es schon 1955 gemalt. رسم الرسمة دي كده أو رسم الجرافيتي اللي في المحطة ديت سنة 1955. aber ich mag die hellen Farben لكني بحب الألوان الفاتحة hellen Farben
und die fröhlichen Figuren والأشكال المبهجة fröhlich مبهج fröhlich أوكي. طبعا هنا بنتكلم عن Wortschatz تمام. äh, sei es sein kann Nomen oder Adjektiven okay. Den Platz den Leopoldbrunnen, Leopoldsbrunnen البرونن البئر الموجودة أو التماثيل الموجودة دي mag ich besonders gern بحبها جدا. ده كده انت بتعبر عن اعجاب mag ich besonders gern يعني بحبها بشكل خاص بحبها بشكل قوي جدا تمام. هنا لما قال Bahnhöfe gefallen mir eigentlich nicht اوكي انت ممكن تستخدم الاوستروك ده او التعبير ده او diese Äußerung اوكي هتقول والله الحاجة دي gefällt mir eigentlich nicht في الحقيقة ما بتعجبنيش. aber der von مش عارف ايه ist einfach schön. حلوة قوي الريدي ميتل دي يا جماعة حلوة قوي الريدي ميتل دي قوي. لكن هنا لما تيجي تقول den Platz den Leopoldbrunnen mag ich besonders gern ده يعني إعجاب في درجة عالية يعني. Der Brunnen steht gegenüber von der Hofburg. Okay. هذه الأبيار الموجودة اتجاه الهوفبورغ هذا الحصن يعني أو المعبد ده كده. Auf dem Platz vor dem neuen Haus der Musik. Der Brunnen und die Statuen التماثيل اللي عليه ديت die Statuen sind fast 400 Jahre alt. Die Hofburg ist in der heutigen Form 250 Jahre عمرها 250 سنة. Das Haus der Musik ist seit 2018 offen يعني مفتوح شغال. Den Kontrast von alt und neu التركيبة الكونتراست اوكي اللي هي من القديم والجديد finde ich schön und interessant اوكي. بعد كده عندي أفركن على هذا الجسر الكوبري برücke جسر Betonwänden اللي هي الحوائط الخرسانية Betonwänden und ganzen Hauswänden وعلى حوائط البيوت finde ich die Kunst von HNRX okay. هذا الرسام oft spielen die Bilder mit Dingen aus dem Alltag okay. دايما هتلاقي الصور المعاصرة aus dem Alltag. Ich mag diesen Spieß أنا أحب هذا الرمح der Spieß هذا الرمح. Ich mag diesen Spieß mit Obst اللي عليه صور الفاكهة und der Espresso-Kanne البراد بتاع الإسبريسو in der Mitte في النص يعني. هنا في Obst في الأول وفي Obst am Ende oder in der Mitte gibt es einen Espresso-Kanne in der Mitte von Nuss. Obwohl Maximilian Brandl inzwischen in ganz Europa aktiv ist, kämpft الراجل ده في تلك الأثناء inzwischen تلك الأثناء in ganz Europa aktiv ist. Ich freue mich, dass ich in Innsbruck immer wieder neue Graffiti von ihm entdecken kann. يعني ich freue mich ان انا مبسوط اني دايما بشكل مستمر immer wieder neue Graffiti von ihm entdecken kann. بشوف طول الوقت او بكتشف طول الوقت جرافيتي لهذا الرسام الرائع. Anzeigen verstehen فهم الإعلانات. Anzeigen verstehen فهم الإعلانات und schreiben. وإزاي أعمل eine Anzeige. Wie kann ich eine Anzeige schreiben? Okay. Ein Interview und ein Impro-Geschichte verstehen. Impro-Geschichte. Okay. قصة ارتجالية. Impro جاي من improvisieren.
فعل improvisieren oder Improvisierung, Nomen Improvisierung اللي هو الارتجال. Das heißt, dass man spontan, impulsiv sprechen, ohne Vorbereitung vorher, بدون تحضير، يعني تتكلم كده spontan. Spontanität. Die Spontanität التلقائية, das heißt, dass man ohne Papiere, ohne Vorbereitung sprechen. ادي الفيرب اهو. improvisieren. improvisieren يرتجل. übersingen والحديث عن الأغاني والفولكسليدا، الأغاني الشعبية. أوكي، هنا بيقول لي انسبروك شتاتسيون اللي هي المحطة لوفنهاوس دير هونجا بورك بان. أوكي، لوفنهاوس ده اسم محطة دير هونجا بورك بان. إنسبروك liegt mitten in den Bergen. إن مدينة إنسبروك تقع في منتصف الجبال. Die هونجا بوركسبان verbindet هذه المحطة أو الشريط الحديدي أو السكة الحديدية هونجا بوركبان verbindet das Zentrum mit dem Stadtteil. تربط المركز، أوكي، أو وسط المدينة mit dem Stadtteil هونجا بورك بهذا الجزء من المدينة. Von dort geht es weiter steil hinauf bis 2300 Meter Höhe بشكل كده يعني ارتفاعي كده على ارتفاع 2300 متر. Die runden weichen Formen الأشكال المستديرة، أوكي، الناعمة. der Stationen von زاها حداد، زاها حديد. أعتقد إن دي مهندسة عراقية، زاها حديد هي اللي صممت المحطة ديت. أوكي. fallen sofort auf بتلفت انتباهك على طول. auffallen يلفت الانتباه. auffallen. أوكي. das ist was für Fans moderner Architektur. بالنسبة للجمهور بتبقى يعني فن عمارة حديث moderner Architektur. also für mich وكذلك بالنسبة لي. Man kann hier gut sehen، بإمكانك أن ترى بشكل جيد dass die Stadt lebt und sich weiterentwickelt. أن المدينة تعيش وتتطور. Das finde ich gut, denn ich will nicht in einem Museum leben. أنا مش عايز أعيش في متحف، يعني حيث أني لا أريد أن أعيش في متحف. أنا عايز أشوف dass dass die Stadt lebt, أن المدينة oder lebendig ist. المدينة مدينة حيوية und weiterentwickelt وبتتطور und modernisiert. تتحدث تتحدث مش تتحدث تتكلم، تستحدث modernisiert. أوكي. nehmen Sie Platz. nehmen Sie Platz التعبير ده بقوله لما تقول لحد اتفضل اقعد، يعني nehmen Sie Platz، اتفضل اقعد. Installation von Thomas. Installation التثبيت von Thomas Medios. طيب عمل ايه الراجل ده؟ Manchmal gibt es auch Überraschungen. أحيانا بتوجد مفاجآت. Manchmal gibt es auch Überraschungen. zum Beispiel die Installation تثبيت اللي هو أو الديسكات اللي بتبقى موجودة كده على المحطات ويقول لك nehmen Sie Platz، اتفضل استريح. Die einige Monate auf dem Platz vor dem Landestheater stand. أوكي. والتي تقع أو اللي موجودة stehen يعني stand، ده الماضي من فعل stehen. أوكي. auf dem Platz von dem Landestheater قدام مسرح البلد يعني، أو اسمها أو ده اسم مسرح. Ich finde, das ist Kunst, die zum Nachdenken anregt. Anregen اللي هو يثير التفكير. die zum Nachdenken anregt يحث على التفكير، يشجع. anregen fördern. Okay. motiviert. Okay. Wie viele Plätze gibt es in der Stadt? كم عدد
اوكي، الاماكن اللي موجوده في المدينه wo sich Menschen aufhalten können، اللي الناس ممكن يستريحوا عليها. und nicht das konsumieren. konsumieren يعني يستهلك und nicht das konsumieren müssen، ولا يتوجب عليهم ان يستهلكوا شيئا يعني. was machen Leute die wenig oder kein Geld haben؟ ماذا يفعل الناس اللي معاهم فلوس قليلة أو معهمش فلوس خالص؟ Was machen Leute, die wenig oder kein Geld haben؟ mit einem Wort, wie freundlich ist die Stadt؟ يعني الناس دي ممكن بقى لما يلاقوا حاجة كده ما بتكلفهمش nichts konsumieren، تكلفهم حاجة، الناس دي هتقول ايه بقى؟ Wie freundlich ist die Stadt؟ يا سلام على جمال هذه المدينة ورقة هذه المدينة وحنية المدينة على الناس. So einfach, so eine tolle Idee, eine prima Idee. فكرة رائعة يعني، فكرة رائعة. اوكي، ان الناس تستريح كده في الميادين العامة، يلاقوا Plätze. Okay, und wenn man müde ist oder krank ist, kann etwas ausruhen oder يعني zur wenigen Zeit ausruht، يستريح شوية كده. اوكي، حاجة في منتهى الجمال. اوكي، بعد كده بيقول لك hören Sie eine Reihenfolge، اسمع الترتيب. was gefällt die Personen besonders gut؟ اوكي، und warum ولماذا؟ notieren Sie Person 1 schöne Gebäude، رأيه كان كده. تمام، هتقولوا لي أنا الدنيا مش كاملة والشرح مش كامل والدنيا رايحة وجاية. يا جماعة أنا عشان أنا لو زي ما قلت لكم قبل كده عشرات المرات، أنا لو قعدت أشغل الأوديو ونسمع ونكتب ونسجل هتملوا هتزهقوا. تمام، أولا حتى كمان عشان الدiscussion اللي بنعملها والمناقشة اللي بنعملها، تمام، احنا مش قاعدين قدام بعض او انتم مش موجودين قدامي اونلاين وده اوفلاين علشان نقعد نتناقش. واقول لك كده فاس gefällt dir hier، ايه اللي عجبك مثلا لو انا جيت اناقشك. اوكي، آه، مثلا ein Bild، اوكي، wie dieses Bild مثلا الصورة دي كده مثلا. اوكي، وقعدت اسالك was gefällt dir hier، ايه اللي عجبك؟ اوكي، هتقول لي auf dem Bild sehe ich etwas sehr schön. Eine Architektur von der Ingenieurin Zaha Hadid. Okay, sie hat dieses Gebäude, diese Treppe, هذا السلم sehr gut konstruiert، صممته بشكل محترم جدا جدا جدا. Okay, ومثلا dieses Bild oder dieses Foto ist ganz neu für mich. Diese Entworfung، هذا التصميم، okay, ist sehr, sehr, sehr modern, ist ganz neu für mich. Okay, es gefällt mir sehr, dass man dieses Bild, okay, dass man alle diese schönen Sachen auf diesem Bild sieht. Okay، هتيجي تقول لي اوكي هنا نفس القصة، لو جينا هنا نعمل diese Graffiti gefällt mir sehr. Okay, denn es stellt den Gegenwart vom انسبراك dar، بيجسد حاضر مدينة انسبراك. اوكي، فلو قعدنا نتكلم عن الجرافيتي ist eine Ziehungskraft، يعني في قوة جاذبة. diese ist ziemlich modern. Okay, und enthält viele schöne Fotos، viele schöne Stücke قطع فاكهة. اوكي، ممكن هنقول كلام كتير جدا فانت هتمل وتزهق مني، لكن انا بحاول اوضح لك اهم النقاط دي، بونكت النقاط الرئيسية اللي هي ممكن تساعدك. تمام، بطلع لك كلمات، اوكي، بفهمك حتة نحوية، قاعدة نحوية، بحاول اساعد معاك. فهمتوني؟ فده اللي انا عايز اوصله للناس، لكن لما اقول لك هنا تعمل ايه؟ هتسمع الاوديو ده.
طيب, was gefällt den Personen besonders so gut und warum? ايه اللي عجب الناس؟ بتكتب النوتيتسين بتاعتك. recherchieren Sie, سرش بقى حضرتك. ein weiteres Kunstobjekt, دور على موضوع فني. enhance Brock oder in einer anderen Stadt, في مدينة تانية. stellen Sie es kurz vor, وقدمه. مثلا هنجيب مثلا نقول والله das steht الموزيوم in Frankfurt, المتحف الشتيدل اللي موجود في فرانكفورت. gefällt mir sehr. اوكي. او دي بروكن فون فرانكفورت, اللي هي الكباري الموجودة أو الجسور اللي موجودة. Auf diesen Brücken sehe ich viele Schlösser. بشوف فال كتير جدا. دي über die Liebe ausdrückt oder äußert, بتعبر عن الحب ممكن تعمل حاجات كتير جدا. تمام. Sie sind heute, تعالى تاني. Sie sind heute schon Kunst begegnet. Kunst begegnet أنت اليوم في يعني مواجه بفنون. Sie sind heute schon Kunst begegnet. Okay. Was haben Sie auf dem Weg zum Kurs gesehen? وأنت رايح الكورس شفت إيه مثلا؟ Was haben Sie auf dem Weg zum Kurs gesehen? اللي شفته ده عبارة عن إيه؟ Gebäude, مباني, جرافيتي, Statuen, اللي هي الرسومات, التماثيل, التحف اللي شفتها. Schreiben Sie einen Kurz, اكتب نص. اوكي. هتقول والله auf meinem Wege zum Kurs nehme ich مثلا أحمد عرابي Straße. اوكي. auf dieser Straße, في هذا الشارع, gibt es so und so und so und so. اوكي. gibt es viele schöne Gebäude. شفت مباني كتيرة جدا. diese Gebäude haben viele Bilder, haben viele schöne Bilder, haben viele حاجات كتير جدا جدا جدا. اوكي. habe ich viele Graffiti gesehen, die, die stellt oder vertritt, okay, بتمثل den Gegenwart von unserem Land, بتمثل حاضر بلدنا يعني. okay. Auf dem Wege zum Kurs habe ich das ägyptische Museum gesehen. شفت المتحف المصري. Dieses Museum enthält viele schöne Sachen. Okay? Dieses Museum kommen zu ihm viele Ausländer, viele Besucher aus der ganzen Welt. وتعمل نص صغير كده للصورة اللي قدامك, أو تكتب نص صغير عن الحاجة اللي عجبتك. Informationen aus Zeitungstexten weitergeben أو تسأل عنها. تبادل المعلومات من النصوص الصحفية weitergeben oder أو السؤال عنها. wahre Kunstwerke, أعمال فنية حقيقية. wahre Kunstwerke, أعمال فنية حقيقية. Zeitungstexte zum Thema Kunst. Lesen Sie, okay, يفصل شح. Entschuldigung Leute, sorry أيها الناس. شكرا. Okay. Lesen Sie die Überschriften, Überschrift يعني عناوين. Worum könnte es in den Texten gehen? Worum? حول ماذا تدور هذه النصوص? Worum geht es in den Texten? Okay. أو könnte es حول ماذا تدور هذه النصوص؟ vermuten Sie خمن. أول حاجة عندي tierische Hilfe, مساعدة الحيوانات. tierische Hilfe, مساعدة حيوانية. ممكن الحيوانات بتساعد يعني natürlich, warum nicht? Kunst aus dem Supermarkt, فن من السوبرماركت. Putzfrau zu ordentlich, سيدة التنظيف المرتبة زيادة عن اللزوم. zu ordentlich. اوكي. طيب هنا بيقول لي ايه بقى؟ Arbeiten Sie in Gruppen, اشتغلوا في جروبس. jede Gruppe liest einen Text, كل جروب هيقرا نص. sucht die passende Überschrift in 3a und formuliert 3 Fragen, واعملوا 3 أسئلة على كل نص من ال3 دول. ادي
اوكي، بي سي. تمام، اها، ادي ادي تكست بي، ادي تكست سي. تمام. اوكي. An einem Museum reinigte eine Putzfrau gründlich ein scheinbar schmutzige Gummiwanne. Sie hatte nicht erkannt, okay, dass es sich um ein Kunstwerk handelte, sondern dachte, dass sie auch hier putzen soll. ايه الكلام ده؟ في أحد المتاحف بتنظف سيدة التنظيف أو العاملة بشكل شامل. أوكي. eine eine scheinbar، scheinbar يعني واضح، schmutzige متسخ، Gummiwanne اللي هو زي حوض كده مصنوع من المطاط. أوكي، السيدة بتنظفه. Sie hatte nicht erkannt، ولم يكن لديها علم أو سابق معرفة dass es sich um ein Kunstwerk handelte، إن ده حاجة فنية، تحفة، Kunstwerk، إن ده عمل فني. أوكي. Sundaren أهي اسمها إيه؟ Sundaren dachte، بل اعتقدت dass sie auch hier putzen soll، إن هي المفروض تنظف هذا الحوض المطاطي. أوبا، إيه اللي حصل؟ Sie zerstörte sie aus Versehen، ومن باب السهو aus Versehen، من باب الخطأ، دمرته. sie zerstörte sie so، zerstörte sie aus Versehen die Installations، هو متثبت التثبيته بتاعته دي، des bekannten Künstler Martin Kippenberger im Werte von 800.000 يورو. دمرت هذا العمل الفني للفنان مارتن كيبنبرجر فيما يوازي قيمته 800 ألف يورو. Wow. Vermutlich hat die Reinigungsfirma die Putzfrau nicht korrekt informiert. Vermutlich من المحتمل أن شركة النظافة الرeinigungsfirma hat die Putzfrau nicht korrekt informiert، ما أعلمتهاش بشكل صحيح، denn eigentlich darf das Reinigungspersonal nicht näher als 20 Zentimeter die Kunstwerke herankommen. حيث انه في يعني القاعده، اوكي، والمعروف ان عامل التنظيف ما يقربش اكتر من 20 سم، يعني يسيب بينه وبين الكونستفيرك هذا العمل الفني 20 سم. اوكي. Das ist nicht das erste Missgeschick dieser Art. هذا ليس اول يعني ميسكشيك اللي هو الحظ العاسر يعني او سوء الاستخدام ميسكشيك، او ليست اول حادثه يعني هذا النوع يعني من الاعمال الفنيه. اوكي. Auch Werke von Joseph Beuys hat man beschädigt. beschädigen يعني يضر، يعني لحق بالضرر. hat man beschädigt. Was haltet ihr davon؟ ايه رايكم؟ Wer ist dafür verantwortlich؟ مين المسؤول عن المشكلة ديت؟ Wer ist dafür verantwortlich؟ Ist die Putzfrau سيدة عاملة التنظيف ولا الرeinigungsfirma شركة التنظيف؟ أنا كمحمد أقول لك والله meiner Meinung nach أو ich habe die Überzeugung، أنا لدي رأي، ich habe Überzeugung die أقوى من meiner Meinung nach. Ich habe die Überzeugung dass die Putzfirma شركة النظافة أو الرeinigungsfirma ist dafür total verantwortlich، هي مسؤولة تماما عن هذه المشكلة. Okay. Sie sollte oder sie musste vorher für die Putzfirma sagen, hallo, bitte sei vorsichtig، كوني حذرة، komm nicht näher von dieser Gummiwanne, nicht näher. Komm nicht von dieser Gummiwanne näher. Okay. Lass eine große Strecke. سيبي مسافة كبيرة. Okay. Aber sie hat gedacht، هي اعتقدت dass sie
von ihren Aufgaben من واجباتها, dass sie diese Gomme, diese schmutzige Gummiwanne putzen. Aber was könnte man sagen? هنقول إيه؟ أوكي. تعال نروح للفقرة نوما بي. أوكي، إحنا ممكن نعمل هنا eine große Diskussion, eine heftige Diskussion, يعني مناقشة حادة يعني حول الموضوع ده، لكن mit wem mache ich jetzt eine Diskussion؟ هعمل المناقشة دي مع مين؟ أوكي. Ein deutscher Zoo, حديقة ألمانية, brauchte dringend Geld und hatte eine clevere Idee. في حديقة ألمانية محتاجة فلوس وجالهم فكرة عبقرية clevere Idee. Bei einer Auktion, عملوا كده زي مزاد Auktion, hat er ganz besonders Bilder verkauft. باعوا صور جميلة جدا. Die Künstler sind nicht Menschen. الفنانين ما كانوش بشر sondern Affen. واو. أنا ممكن نعمل حاجة بقى دلوقتي يعني أهي البوتس بتاعه سو اوردنتلش تيجي هنا وطالما دخلنا في الأفن والحيوانات دي هتيجي هنا. أوكي. الكünstler sind nicht Menschen sondern Affen. الفنانين ما كانوش بل كانوا قرود. Wir haben die Tiere nicht gezwungen. nicht gezwungen. نحن لم نرغم. أنت عارف إن الفعل ده اسمه zwingen. zwingen. عارف لما تقول أنا اضطريت. أوكي. ich habe gezwungen. لقد اضطررت. أو ich bin gezwungen. أنا مضطر. أوكي. ich bin gezwungen. Deutsch zu lernen. أنا مضطر أتعلم ألماني. أوكي. ich bin gezwungen Deutsch zu lernen. أنا مضطر أتعلم ألماني. المهم هو الراجل بيقول إن إحنا أو المقال ده بيقول إحنا ما أرغمناش الحيوانات. alle haben freiwillig gemacht. كلهم عملوا بشكل freiwillig تطوعي. meinte der Zoodirektor مدير الحضانة. die Bilder sind bunt. الصور كانت bunt مقلمة und abstrakt مجردة und kommen bei den Auktionsbesuchern gut an. أوكي. كان وقعها حلو قوي على زوار المزاد. gut an bis zu 500 Euro bezahlten sie für ein Bild. لغاية ما الناس دفعوا في الصورة الواحدة 500 يورو. Für ein originales Kunstwerk ist das preiswert. بالنسبة لعمل فني originales Kunstwerk ist das preiswert. يعني السعر كويس مش غالي. 500 يورو في الصورة لما تكون صورة حقيقية مش غالية. Und ich glaube nicht ولا أعتقد dass jemand erraten wird. وما حدش يعني انضحك عليه يعني erraten يعني اتغفل يعني. wer das Bild gemalt hat تمام ومحدش يقدر يخمن أو يعتقد dass jemand erraten wird wer das Bild gemalt hat meinte eine Käuferin. يعني هذا ما قالته أحد المشتريات أحد السيدات الذين اشتروا اللوح يعني تمام. wer das jemand erraten wird أهو und ich glaube nicht ولا أعتقد إن ما حدش خمن أو فكر. أوكي. wer das Bild gemalt hat meinte eine Käuferin. بس هي كانت يعني هتقول ايه انت بقى لما تيجي تعمل كومنت على المقال ده هتقول والله das ist eine prima Idee, eine clevere Idee, eine gute Idee. Okay, denn der Zoo braucht Geld und was könnten sie machen? Sie haben einen guten Betrug, خدعة جيدة يعني جلد zu sammeln. هيعملوا ايه عشان يبيعوا عشان يجمعوا فلوس. Okay. Sie haben die Tiere Bilder gelassen malen. سابوا الحيوانات تعمل صور يعني. اوكي. القرود تلعب بالفاربن. اوكي. und haben die Bilder gemacht وعملوا صور und haben viele Bilder gekauft verkauft باعوا صور كتير und haben يعني haben Geld gesammelt. Okay. Dass man originale Kunstwerke nur in Ausstellungen oder Galerien kaufen kann, stimmt nicht. بمعنى إنك
تقدر تبيع أعمال فنية في معارض in Ausstellungen oder Galerien في الجاليريز يعني. stimmt nicht غير صحيح. Okay. Der Kunsthistoriker Mario Therese und die Ethnologien اللي هي يوليا لويت فيد zeigen Ethnologien عالمة الإثنولوجين okay zeigen mit ihren Kunstsupermärkten okay عرضوا zeigen mit ihren Kunstsupermärkten من السوبرماركتس الفنية das auch anders geht. Sie mieten meist für eine begrenzte Zeit Verkaufsräume. استأجروا vermieten. Sie mieten, استأجروا meist für begrenzte, für bestimmte Zeit Verkaufsräume. قاعات بيع für eine begrenzte الوقت محدد كده. Okay. أماكن بيع in größeren Städten في المدن الكبرى in Deutschland, Österreich oder Schweiz und verkaufen dort Originale وباعوا هناك von jungen und zum Teil auch bekannten Künstlerinnen und Künstler aus dem In- und aus dem Land. Okay. Die meisten Bilder kosten zwischen 90 und 359 Euro. Und alle Künstler liefern mindestens 10 Bilder zu jeder Preiskategorie. اوكي. يعني الراجل ده والست ديت اوكي عملوا زي مثلا Ausstellungen المعارض، بس مش معارض بالمعنى المعروف اللي انا وانت نعرفه، لا، هم اجروا Verkaufsräume اماكن قاعات بيع في المدن الكبرى في in Deutschland, Österreich und der Schweiz. اوكي. وverkaufen dort Originale. باعوا بقى هناك حاجات اوريجينال حقيقيه von jungen okay von jungen und zum Teil auch bekannten Künstlern لصور شباب ولرسامين معروفين اوكي من داخل وخارج المانيا والنمسا وسويسرا. الصور كانت كوستن سبيشن ما بين 69 يورو و 359 يورو. und alle Künstler وكل فنان او فنانه كل واحد يعني عطى من كل برايس كاتيجوري 10 صور. اوكي جوت. nachfragen انك تسال بقى عايز اللي هو الاستفسار بقى. habe ich richtig verstanden dass okay يعني انت بتقول هل انا فهمت صح dass dieser Mann und diese Frau haben Verkaufsräume okay gemietet استأجروا أماكن أو قاعات بيع okay. könntest du mir noch einmal erklären aha ده هنا بقى في الكومنتار بتاع الإسبريشن اوكي. يعني انت لما بتيجي تعمل كومنتار او لما البارتنر اللي معاك اوكي سوري يا شباب اوكي لما البارتنر اللي معاك، انا اسف رن كتير وانا مش قادر اسيبكم خلصت كل الكيتسيون. لما انت تكون في امتحان سبريشن والبارتنر اللي معاك hat einen Vertrag gehalten ألقى الكلمة بتاعته يعني اوكي. بتكون حابب تستفسر nachfragen او انت في مثلا واحد بيشرح لك حاجة وانت في حتة كده حصل لك فيها Ablenkung تشويش اوكي. هتقول habe ich richtig verstanden هل انا فاهم صح habe ich richtig verstanden dass du mit dieser Äußerung mit diesem Ausdruck so und so und so meint كده تمام. انت لما يكون حد بيشرح لك حاجه وتقول له habe ich richtig verstanden Entschuldigung او طب في الكومنتار بقى بعد ما القى الفورتراك بتاعته البرزنتاسيون بتاعه خلاص könntest du mir noch einmal erklären ممكن تشرح لي مره ثانيه was او wer hat كذا كذا gemacht. كلام حلو قوي. mich würde genauer interessieren
Mich würde genauer interessieren. أنا يهمني جدًا، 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 worum es in diesem Thema geht. الموضوع ده بيدور حول إيه؟ Okay. Ob diese Sache, ob dieses Thema, ob dieses Bild real ist oder هل الصورة دي ob dieses Bild original ist oder nicht. Okay. Darf ich noch mal nachfragen? تسمح لي أستفسر أو أسأل wie viel kostet? Darf ich noch mal nachfragen? Wie viel kostet dieses Bild? حاجة حلوة أوي، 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 أوي. Darf ich noch mal nachfragen? Okay. حاجة في منتهى الجمال يا جماعة والله، حاجة في منتهى الجمال. ده اللي أنا ممكن أقول لك الحاجات دي حلوة، حلوة أوي ومفيدة أوي. طيب etwas verneinen über Bilder sprechen sagen. Okay. حتة النفي. Stellung von nicht im Satz. ياه يا عبد الصمد، ما كانت nicht في الجملة. أنت لسه جاي النهاردة تقول لي ما كانت nicht في الجملة فين؟ يا عم صباح الفل. يا عم أنا أقول لك على حاجة وريح قلبك، خليها بعد الفيرب على طول. بس عايز أقول لك بمجمل الحديث يعني نشت تميل إلى أن تكون في الجزء الثاني من الجملة، في الجزء الأخير آسف. نشت بتميل إنها تكون في الجزء الأخير من الجملة. بس هنا الراجل عايز يعمل لها شوية ضوابط ويضع حد للجدل والنقاش حول مكانة نشت في الجملة. قال لي إيه بقى الباشا؟ Wenn nicht den ganzen Satz verneint, steht es mögliches am Ende des Satzes. لما nicht لما تكون عايز تنفي بيها den ganzen Satz الجملة بأكملها بقدر steht es möglich ist بقدر الإمكان am Ende des Satzes في نهاية الجملة. زي إيه؟ زي if. زي if أهو. Das Bild gefällt mir nicht. الصورة ما عجبتنيش. يلا نفيت كل اللي قبلها. Das Bild gefällt mir nicht. أوكي؟ Das Essen schmeckt mir nicht. الأكل ما طعمه ما عجبنيش. أوكي؟ Pizza schmeckt mir nicht. Fisch schmeckt mir nicht. تمام؟ طيب. Aber in der Satzverneinung steht nicht. في نفي الجملة بقى. Vor dem zweiten Verbteil. يعني أنت لو عندك جملة فيها فعلين هتوجد هي قبل الفعل الأخير. زي مين؟ تعال أوصل لك كده. تعال كده يا حبيب قلبي. أهي يا سيدي. أهي. Wir können nicht kommen. إحنا مش هنقدر نيجي. من الآخر. For Adjektiven und Adverbien. قبل الصفات. أهي يا حبيبي. Das Bild war nicht teuer. تمام؟ For Präpositional Ergänzung. قبل التكملة بأحد الحروف. أهي. قبل الحرف يعني. أهي. أهي. Sie interessiert sich nicht. Sie interessiert sich nicht. أوكي. Sie interessiert sich nicht für Kunst. هي مش بتهتم بالفنون أو بالفن يعني. هي مش ملهاش علاقة بالليلة دي. Sie interessiert sich nicht für Kunst. أوكي. بعد كده بيقول لي for Ortsangaben. أوكي. قبل المعلومات المكانية. أوكي. الأدفيربين أهي. أدفيربين أهي. أهي. أدي الأدفيربين أهي. بص. Ich war nicht heute. Nicht heute. Nicht, ich war nicht heute im Museum. أنا النهاردة ما كنتش في المتحف. Ich war nicht heute im Museum. فهمتني يا بيه؟ Ich war nicht heute im Museum. تمام؟ For Ortsangaben. أهي. مع الأماكن. مع المعلومات عن الأماكن. أهو. Sie waren nicht dort. Sie waren nicht dort. Sie waren nicht dort. أوكي؟ يبقى nicht يا جماعة أهي. أماكن توجدها فين؟ قبل حروف الجر. قبل الجزء الثاني من الجملة ذو الفعلين. طبعا انتوا أساتذة. وقبل الصفة. تمام؟ وقبل ظرف الزمان الادفيرب. اوكي. وقبل المعلومة التي تشير إلى مكان. اوكي. زي nicht dort, nicht da, nicht hier. باشا والله والله انت باشا. عندك تدريبات اهيت يا جماعة. على فكرة عايز اقول لكم على حاجة. التدريبات بتاعت الكتاب ده والليزونس موستا ونماذج او الليزونس هافت وكراسة الحل بتاعته موجودة يا جماعة. موجودة يا جماعة. تمام. بس اهم حاجة انت فهمت القاعدة بتاعت النشت.
تدريبات. هنا مثلا مم، الإعجاب عن مثلا التعبير عن الإعجاب وعدم الإعجاب. التعبير عن الإعجاب وعدم الإعجاب. يعني مثلا لما تيجي تقول لي das Bild gefällt mir total gut. الصورة عجبتني والله توتال بشكل كامل. Das Bild gefällt mir total gut. Ich finde das eher. eher هنا يا جماعة ممكن نترجمها eher ممكن نترجمها بمعنى früher، يعني فيما مضى. انا ich finde das eher، انا شايف ان ده قديم شوية بالفعل او بالفعل. اوكي، ich finde das eher langweilig. اوكي، بس اللي عايز اوصل لك ان خلي بالك كلمة eher بتيجي بمعنى früher. تمام. Ich finde es ziemlich durcheinander. إلى حد ما متداخل. Ich finde es ziemlich durcheinander. يعني أنا شايف الرسمة ديت، أنا يعني أنا دي كده مثلا، أنا آسف يعني، أنا بتجيب لي مثلا حول. هل ist das ein Mann؟ هل ده راجل؟ و das ist eine Frau، ودي ست أو بنت أو whatever يعني. وبعدين طب حاطين إيه اللي على أوكي مثلا الحاجات دي أنا بتجيب لي حول يعني، فاهمني؟ الوان بقى اهي، يعني مثلا نقول ich finde dieses Bild ziemlich durcheinander. داخله ببعضها رايحه وجايه يعني. تمام. يبقى ده اعتقد ان هو عدم اعجاب برضه. لكن هنا ich finde es wirklich super. ممتازه، خلاص ده اعجاب 100%. ich finde es wirklich super ممتازه اهي. das finde ich besonders gut. حاجه محترمه جدا. man spricht ist eigentlich nicht an. يعني مش spricht ist eigentlich، التعبير ده جميل قوي. مش spricht ist eigentlich nicht an. زي بالظبط لما اقول لك ايه، مش ذوقي، ما بتخاطبنيش، مش حاسسها. مش spricht ist eigentlich nicht an. مش انا النوع ده، مش تبعي خالص خالص خالص. ich finde es relativ witzig. يعني الى حد ما شايفها حاجه فاني يعني. ich finde es relativ الى حد ما witzig، حاجه فاني، انا شايفها فعلا هي كده witzig، حاجه مضحكه يعني. das gefällt mir nicht gut، مش عجباني. das gefällt mir nicht gut. das ist wirklich nichts für mich. نفس القصه زي ستة بالظبط. لا تعني لي شيء. das ist wirklich nichts für mich. لا تعني لي شيء من قريب ومن بعيد. تمام. يعني بالظبط كده. هنا اهوت، هنا اهو الاعجاب لازم زيتها في اندر دي ماركين فيرتر ادنساس. هو الكلمات ديت مدى تاثير الكلمات اللي تحتها خط في الجمله. تاثير الكلمات ديت ايه؟ هل انت مثلا das Bild gefällt dir am besten، عجبتك احسن حاجه، ولا انت عندك شويه، ولا انت شويه كونزرفاتيف متحفظ في الاعجاب؟ تمام. ولا انت توتالي بقى يعني جيفيلت دي توتال نيشت، مش عجباني خالص. اوكي يعني هي بس هو هنا بالفكره في كده das Bild gefällt mir gut، das Bild gefällt mir total gut. ده بقى يعني خلاص تمام 100 100. gefällt mir ريلاتيف يعني هنا في تحفظ. نفس القصه ich bin begeistert. begeistert زي موتيفيرت شغوف. اوه لا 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 لا. اوكي. Ich bin ziemlich begeistert إلى شوية. wirklich. هنا أنت تمام، هنا 10 على 10. هنا مثلا ممكن تديني 5 من 10، هنا تديني 10 من 10. أوكي. das Foto ist schrecklich. حلو. الصورة فظيعة. das Foto ist besonders schrecklich. على وجه الخصوص schrecklich من 60 نيلة بس يعني شغال. das Foto ist eigentlich بالفعل. خلاص كده خرجت بره المنافسة خالص. Das Museum war langweilig. المتحف كان ممل. Das Museum war eher بالفعل langweilig. war richtig. خلاص ده بره المنافسة كده خلاص. اوكي. ein Kursprogramm verstehen. فهم برنامج الكورس. يعني انت حضرتك ما اهي تعال. Wir können mehr. نحن نستطيع أكثر. Wir können mehr. Sind Sie gerne kreativ؟
هل انت حضرتك sind Sie gerne kreativ؟ هل حضرتك مبدع؟ haben Sie schon mal Theater gespielt؟ هل عزفت مثلت قبل كده؟ Bilder gemalt، رسمت صور. einen Film gemacht، عملت فيلم. يعني انت هل شاركت في Aufführungen، في احد مثل هذه العروض مثلا؟ تمام. اوكي. erzählen Sie im Kurs، احكي لنا. يعني احنا في كورس الالماني حضراتكم قاعدين. اوكي. وانا بسال sind Sie kreativ؟ هل فيكم شخص مبدع يا جماعه؟ haben Sie schon mal Theater gespielt؟ هل لعبت مسرح قبل كده؟ رسمت صور. Bilder gemalt، einen Film gemacht، عملت فيلم. احكي لنا. هتلاقي والله يعني هنا ده expression بقى. هتقول والله früher wollte ich ein Schauspieler sein. Okay. كنت عايز ابقى ممثل. اوكي. ich bin zu einem Theater gegangen، رحت مسرح. und habe versucht ein Theaterstück zu machen. حاجات زي كده يعني بتتكلم مثلا. لكن انا مثلا بيلدا جمالت دي ورشه اهي. اهي einen Workshop، ورشه يعني، او ناس بتوع فنون جميله بقى. ده مسرح. اوكي. ده بقى يعني حاجه اهي. تعالى ناخد العناوين. اتفضل. Lesen Sie das Programm des Bildungszentrum. Bildungszentrum اللي هو المركز التعليمي. Bildungszentrum، كلمة بيلدونج يعني تعليم يا جماعة. Bildungszentrum مركز تعليم يعني. Sind Sie richtig oder falsch؟ kreuzen Sie an. ده بعد ما تقرا يعني الكلام ده. Unser neues Programm، برنامجنا جديد. Künstlerisch aktiv sein، يعني خليك كده نشيط فنيا. Künstlerisch aktiv sein. ده هنا بيحكي على البروجرام بتاع الكورس. Das aktuelle Programm des Bildungszentrum Hausen، ده اسم المركز يعني. Hausen. وقف عشان ظهرت. لا عادي. عادي ماشي. وقف بعد كل ده؟ وقف؟ ده انا اولع فيك. انا ظهرت؟ ما تظهر ولا تختفي يعني تفرق معايا إيه؟ انت تطلع ايه انت في الكوتشينه يعني؟ انت غريب يا جدع. نعم، بعد ساعه او ساعه الا ربع جاي تقول لي وقف؟ ده انا اولع فيك. انا فكرت في حاجه في اللابتوب. Das aktuelle Programm من كلاسي، الله يسامحك. انا اسف يا شباب. Das aktuelle Programm des Bildungszentrum، البرنامج الحيوي لهذا المركز التعليمي. هاوزن hat einen neuen Schwerpunkt، له Schwerpunkt مهمة رئيسية. Schwerpunkt. اوكي. يعني لما تيجي تقول ايه مثلا einen wichtigen Aufgabe، واجب مهم. اوكي. هتقول المركز ده hat einen neuen Schwerpunkt، هذا المركز له مهمة رئيسية اللي هي ايه؟ wir werden künstlerisch noch aktiver، احنا عايزين نصبح فنيا اكثر حيوية. bestimmt ist auch für Sie. اوكي. ein passender Kurs dabei، يناسبك كورس كده في الموضوع ده. اوكي. bestimmt Sie auch. اوكي. بالتحديد او bestimmt بالتاكيد ist auch für Sie. لا بالتاكيد ليك معانا كورس مناسب. اتفضل بس شرفنا وتواصل معانا. مالن ميت اليس مش عارف ايه. مالن اسف. مالن ميت أليس ماروسيفيك. طبعا أليس ماروسيفيك. Vielleicht kennen Sie die großen bunten Bilder der jungen Malereien Alice. أنا ما أعرفوش أصلا لأن مش مهتم بالليلة دي. Im Kurs lernen Sie mit ihr، هتتعلم معاها بقى إيه؟ wie Sie ihre Technik Aquarell. اوعى تقول لي أكواريل، لا أكواريل اللي هي ألوان المية. und Ölfarben وألوان الزيت. أوكي. verbessern، يعني أنت رسام. البنوتة دي في الكورس هتعلمك إزاي تستخدم ألوان المية والألوان الزيوت. Alles hilft Ihnen aber auch Ihre kreativen Ideen بأفكارها المبدعة. Ihren kreativen Ideen. سوري. umsetzen انك تطبق. umsetzen يعني تطبق. ازاي؟ بافكارها المبدعه. الكورس في المكان ده البوست لا اتصال، يعني البوست لا اتصال او المكان اللي فيه الكورس. lautstark، بصوت عالي قوي. lautstark. Theatergruppe mit
Augusto Melo. Was bewegt uns im Alltag؟ ايه اللي بيحركنا في حياتنا اليوميه؟ يا نهار اسود على اللي بيحركنا في حياتنا اليوميه. حاجات كتير جدا بتحركنا يا سيدي. Was bewegt uns im Alltag? Der brasilianische Theatermacher Augusto Melo arbeitet mit seiner Gruppe, بيعالج بالجروب بتاعه ein kurzes Stück zu diesem Thema und findet für jede und jeden die passende Rolle. Sie brauchen keine großen Erfahrung mit Theater mitzubringen. انت مش محتاج تجيب معاك خبرة كبيرة أو في عالم المسرح. دي machen sie im Kurs. هم هيجيبوها لك في الكورس. Aus alt macht neu. من القديم بنصنع الجديد. Upcycling mit Vector Maya. اللي هي الريسايكلينج إعادة التدوير. Wer kennt sie nicht؟ مين ما يعرفهاش؟ Die praktischen Möbel und aus Paletten من البالات الحاجات اللي هي القديمة خلاص. Oder die bunten Vasen أو الفازات الملونة. Aus alten الزجاجات القديمة. اوكي طبعا كلنا دلوقتي شايفين الحاجات اللي بتصنع من الحاجات دي. Haben Sie eine Idee, was Sie aus einem alten Ding machen können؟ لا أنا بلح بصراحة. Der erfahrene Handwerker الخبير الهاندwerker und Künstler Victor Meyer hilft Ihnen mit geeigneten Tipps. هيساعدك بنصائح مناسبة Ihre künstlerischen Pläne zu realisieren. realisieren يعني حقق verwirklichen. إنك الراجل ده هيساعدك بأفكار مناسبة إنك تحقق خطتك الفنية تعملها حقيقة يعني. ثم أسئلة عليها وما إلى ذلك. لسه حتة جراماتيك هنا اللي مهمة قوي عشان أنا الوقت راح مني. بص حتة الجراماتيك اللي هنا ديكليناتسيون دير أديكتيف. إعراب الصفة. إعراب الصفة يعني إيه الكلام ده؟ الصفة اللي تيجي قبل الاسم هتعامل معاها إزاي؟ بص يا سيدي الحالات الإعرابية اللي هنعالجها النهاردة هنعالج الصفة في حالة النوميناتيف ثم الأكوزاتيف ثم الداتيف. ohne أرتكل بدون أداة. بصوا يا سادة يا كرام عندما تأتي الصفة قبل الاسم في حالة أي حالة من دول وأنت حضرتك ما عندكش أرتكل من أي نوع. لا بشتمت أرتكل ولا أون بشتمت أرتكل يعني لا ديفينيتيف أرتكل ولا أون ديفينيتيف. أوكي يعني لا معرفة ولا نكرة ولا أي حاجة ولا أي حاجة قبل الصفة. كل اللي بيحصل هنا إنك بتحط للصفة نهاية أداة التعريف. عندما أو اكتب معايا عندما تأتي الصفة قبل الاسم ولا توجد أداة من أي نوع لا معرفة ولا نكرة نعطي للصفة نهاية أداة التعريف. يعني مثلا هنا هنقول جروسر شباس. أوكي كلاينس بروجكت أدي النهاية. كلاينة جروب لانجي بارتيز قد إيه هنا بس ده كده في حالة النوميناتيف. طب خش معايا كده على الأكوزاتيف. حضرتك عارف وحضرتك عارفة أكتر مني إنه في الأكوزاتيف المذكر بيبقى دين. خلاص طب ما فيش لا دين ولا اين ولا كاين ولا اي حاجه. ادي هنا اي ان التن كلاينس زي ما احنا الت بونت لان انت عارف انه في الاكوزاتيف اللي بتاثر الماسكولين بس. تمام. طب في الداتيف اللي بيحصل نفس القصه. mit großem aus braunem von نتر اسف نتر. على فكره انت هنا في المذكر ممكن تقول اين نتن بيرسون او نتن بيرسون عادي. اوكي بس بتبقى مش الشخص النتن بتبقى الشخص اللطيف اللذيذ. اوكي فون نتر mit coolen Frisuren قصة كول كده mit coolen Frisuren. اوكي تمام يا شباب. باختصار شديد تاني الصفة التي تسبق الاسم. انا نفسي مره اعمل لكم محاضره شرح جراماتيك بس هلم لكم والله العظيم في محاضره واحده جراماتيك A1 والأتفا والB1. نقول تاني عندما تسبق الصفه الاسم ولا توجد قبلها اداه من اي نوع نلحق بالصفه نهايه اداه التعريف حسب كل حاله اعرابيه. يعني هنا نوميناتيف
grosser, kleines, kleine, lange. هنا نفس القصة، مذكر بس تصل. alten, kleines, alter, bunte, großem, braunem, نتر، كولن. الدنيا قشطة، قشطة والله. والراجل عامل لك اهو، اهي اهي، بس خلاص. حل وشوف نفسك من Lesungsheft. Ein Interview und eine Impro-Geschichte. اسمع بقى الامبرو-Geschichte فرشتين. الارتجال اللي قلت لك عليه في بداية المحاضرة. Improvisieren. Improvisieren. انك ترتجل يعني اهو. In welchen Situationen muss man spontan sein und improvisieren؟ في أي مواقف يتوجب على المرء إن هو يكون تلقائي ويرتجل. improvisieren Sie gerne. improvisieren يعني يجود، يعني مش يجود. أنت بترتجل، بتتكلم. improvisieren يعني بتتكلم بقى. أوكي. في أي مواقف أنت ممكن ترتجل فيها؟ تألف، مش تكذب. إيه المواقف اللي ممكن تألف فيها مثلا؟ لما تتزنق. يعني انا مثلا بتبقى رايح مثلا عندك امتحان وخلاص ومفيش، ومرتب الدنيا ومرتب الايدين وايه، وعاملها كده حاجه بقى قشطه قشطه يعني. تمام. رحت هناك، اليس استفاج، كله راح. هتعمل ايه؟ لازم هتعمل امبروفيزيرن، ترتجل. اوكي. لازم ترتجل يعني حصلت معايا مره وانا بعمل تسي اينز. والله. التيمة كان، انا فاكره كويس قوي، كان تدخل اولياء الامور في العمليه التعليميه يعني. ايه الخطط والبناء؟ هو انا هنا هاجي امسك ورقه وقلم؟ لا. انا راجل في كل الاحوال، انا راجل مدرس يعني. تمام. فدوست والله في الليله، حتى يعني الناس اعجبوا جدا يعني. اتكلمت بس هي ترتيب الافكار بس. اتكلمت بقى ايه، سبونتان، واتكلمت بحريتي بقى. ان ده هيمثل ستريس وضغط وضغط على الولاد، وان هم von den Eltern beobachtet، مراقبين من الوالدين. und der Schuldirektor könnte nicht in einem guten atmosphärisch arbeiten. مدير المدرسه مش عارف يشتغل في جو مناسب، لانه هيتعرض كل شويه kommen die Leute ins Büro und wir möchten mit dem sprechen. والحمد لله مشيت. تمام. هنا بقول لك ايش امبروفيزيره بايم كوخن. انا برتجل في الطبخ بايم كوخن. Ich improvisiere beim Kochen sehr gerne. لما اجي اطبخ برتجل يعني ايه، بألف. Oft fehlen mir Zutaten. احيانا بتنقصني بعض المقادير. Und ich ersetze sie denn durch andere. وبدل ده بده، احط بدل الملح سكر، مش كلهم جنب بعض. اوكي. يعني ايش ersetze وبدل. تمام. Ich habe mal bei einem Referat meine Notizen اهو vergessen اهو. انا مره وانا بقول الريفيرات، الكلمه بتاعتي meinem Referat. اوكي. نسيت النوتيتسين اللي كنت اعملها. Was könnte ich dabei machen؟ هعمل ايه؟ Dann اوكي habe ich mich improvisiert، ارتجلت. اوكي. هنا ده hören برضو حضرتك اهو. Was ist Impro Theater؟ ايه هو مسرح الارتجال؟ Impro Theater. Das heißt, dass man ohne Papiere, ohne Notizen spricht. Ohne vorherige Vorbereitung. بدون تحضير مسبق. Ohne vorherige Vorbereitung. اوكي. ده مسرح الارتجال يعني من وجهة نظري يعني، التي لا قيمة لها. ثم هيرن تاني. تمام. هيرن وده فيديو زي ما قلت لك. اوكي. زينجن verbindet يعني الغنى بيقوي العلاقة. اوكي. زينجن verbindet über زينجن، والحديث عن الأغاني والفولكس، الأغاني الشعبية. هنا آراء، يا ريت نقرا النص ده ونشوف مين كان كل ده رأي مين من الناس. تمام. وفقرة الأوديوز بقى،
اولا انا عايز اقول كلمه، يعني عايز اقول حاجه في نهايه الحلقه بتاعتنا يعني. يا جماعه، التدريبات موجوده على التليجرام بتاعت الكتاب ده، وكراسه الحلول بتاعته موجوده. يا ريت نسمع ونشتغل ونحل ونشوف احنا شغالين صح ولا غلط. الناس بتقول لك انت بتعمل ايه؟ انت بتبوظ الكورسات، انت عمال تقول الحاجه موجوده يا عم مش كل الناس، في ناس عندها قدرات تروح تاخد كورسات ب 20 و50 الف جنيه، وفي ناس ما عندهاش. انا بقول لك، هو انا لما اقول لك الكتاب ده موجود، والايبوكس بوك بتاعه موجود، كتاب التدريبات بتاعه موجود، ولما اقول لك الاوديوز موجوده والفيديوز موجوده والموديل انسر بتاعه موجود، هو أنا كده بضيع رزقي؟ هو انا كده حاجه يعني منطق غريب. الى ان القاكم في ليكسيون نوين. والله سامحوني، انا مرتبط بمواعيد وغصب عني، وبس انا الوعد اللي خدته معاكم من الاينز ان شاء الله هكمل لكم ده، عشان يبقى ده ربنا يبارك. ودعواتكم دعواتكم دعواتكم، سامحوني على التقصير، سامحوني على الاجزاء اللي انا ما بشرحهاش، انا بحاول اساعد، سامحوني يا اخواتي. اشوفكم في ليكسيون 90 ان شاء الله.